Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al-Mufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons une nouvelle leçon intitulée Les angles d'un triangle et triangle particulier. يعني زوايا مثلث والمثلثات الخاصة. Donc on va commencer dans la page 80 par choisir la bonne réponse ديال هاد لو تيست diagnostic. هاد لو تيست bien sûr عنده علاقة بداك الشيء اللي que vous avez étudié en 6e année primaire. Donc la première question, parmi les angles ABC est égal à 93, DEF est égal à 39, GHI est égal à 179, l'angle aigu est. Donc, je connais l'angle aigu. L'angle aigu, bien sûr, c'est l'angle qui est inférieur à 90 degrés. يعني الزاوية اللي أقل من 90 درجة. Donc, شكون في هادو اللي أقل من 90. Donc, c'est l'angle DEF. Donc, la bonne réponse هي DEF. بحيث il est inférieur à 90 درجة. Donc, un triangle peut avoir. إذن واحد المثلث شنو يقدر يكون عنده؟ il peut avoir deux angles droits. واش يقدر مثلث يكونوا فيه جوج ديال الزوايا قائمة. دونك ضروا كتعني زاوية قائمة. إذن ما يمكنش. علاش؟ إلا درنا جوج زوايا قائمة شنو غيبقى الزاوية الثالثة؟ حنا كنعرفوا مجموع زوايا مثلث 180. إذن 90 جوج تسعينات شنو الزاوية الأخرى ما يبقى فيها والو. وبالتالي سني با ان تريونغل. إذن هادي سي فو. 3 زونغل إيغي. 3 ديال الزوايا ولكن حادة. يعني كلها أقل من 90. صحيح أكبر زاوية اللي نقدروا نلقاو فيها هي زاوية قائمة. نورمالمون هي في الحقيقة يقدروا واحد الاحتمال ديال جوج ديال الإيغي وحدة ضربة. هذا احتمال فاش كيكون عندنا ان تريونغل ريكتونغل. ولكن حنا غنعتبروا هذه سي لا بون ريبونس. غنعتبروا حتى لونغل دروا سي ان اونغل ايغي. بينما دو زونغل اوبتوس دونك جوج الزوايا يعني باش يكونوا عندنا جوج الزوايا كيتجاوزوا جوج 190 درجة سي امبوسيبل. حنا ما يمكنش يكونوا حتى جوج 90 فما بالك جوج كبر من 90 درجة. وبالتالي هذه سي سني با جوست. دونك اوبتو هي زاوية منفرجة اللي القياس ديالها يتجاوز 90 درجة. دونك لو نومبر هاد القياس هذا ايت ايغال. دونك هاد لو نومبر إلا بغينا نديرو لو كالكول كيفاش غادي نديرو؟ غناخدو دونك اون فا لو كالكولي غير هنايا. دونك عندنا 180 دوغري موان نجمعو هادشي غتعطينا 12 نحتفظو بواحد. دونك 82 دونك كيساوي دونك 98 دوغري. دونك شو واش عطاونا 98 دوغري فوالا. دونك هادي زاوية قياسها 98 دوغري. دونك لو نومبر 180 موان 60 موان 90. إذا شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا 180 دوغري موان 150. دونك شحال غتعطينا؟ 30 دوغري. دونك est égal 30 دوغري. دونك لا بون ريبونس هي 30 دوغري. Donc la dernière proposition, on considère la figure ci-dessous ou la ci-contre on a. إذا من خلال هاد لا فيغور دونك شنو كنشوفو؟ عندنا ان تريونغل ا بي سي سي ان تريونغل ايزوسيل عنده جوج ديال لي كوتي كي سون ايغو. عندنا هنا 60 دوغري. هنايا عندنا هذا هادي سي اون اوتور. دونك نشوفو شنو كيقولو في لا كيسيون. ABH est un triangle isocèle. ABH isocèle. Là, c'est un triangle rectangle. Donc, c'est faux. ABC est un triangle équilatéral. Donc, oui. علاش؟ عندنا هنايا هادو بجوج متقايسين. إذا إلا كانوا هادو بجوج متقايسين وعندنا هنا 60 دوغري وهنايا 90 شحال غادي يبقى هنايا؟
30 وهنايا 90. إذا حتى هنا غادي تجي 30 وهنا غادي تجي 60، وبالتالي هادي 60 وهادي 60 وهادي 60. إذا سي ان تريونغل إيكيلاتيرال، يعني متساوي الأضلاع. دونك سي ان تريونغل إيكيلاتيرال. أ بي سي سي ان تريونغل ريكتونغل لا. دونك أ بي سي ماشي مثلث قائم الزاوية. إذا أون باس à la page suivante pour découvrir la nouvelle leçon concernant la géométrie, les triangles et les angles. Donc l'activité numéro 1, angle complémentaire et angle supplémentaire. Donc angle complémentaire, c'est-à-dire la somme تاعهم donc 90 درجة، المجموع ديالهم 90 درجة. انجل سوبليمونتير المجموع نتاعهم 180 درجة. يعني هنايا كنقولوا بالعربية متتامتان، هنايا كنقولوا متكاملتان. دونك هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه في لاكتيفيتي نيميرو 1. construire les angles suivants à l'aide d'un rapporteur. إذا هنايا لو رابورتور هي المنقال. غادي نحاولوا نكونوا هاد الزوايا. غادي نبداو بالزاويه الاولى اللي هي القياس ديالها ا بي سي. دونك غادي نرسموهم صغارين شويه. دونك هنايا نرسمو الزاويه الاولى. دونك باش نرسمو زاويه نرسمو الضلع الاول مثلا هكذا، ونديرو هنايا مثلا الراس نتاعها بي، وهنا الطرف الاول هو مثلا ا، ونكونو الطرف الاخر بي سي. دونك غادي نحطو المنقل هكذا ثم نحدد 46 درجة. دونك 40 45، إذن هادي هي 46 درجة. هنا بدينا من هنا، إذن هادي هي 46 درجة. دونك فوالا، دونك 46 دوغري. وهنا سي. الزاوية الأخرى هي دي أو إف 105 ديال الدرجات. دونك نرسمو مثلا واحد الضلع، غناخدو هنا او، وهنا غناخدو اف مثلا، وغادي يبقى لينا نحددو دي. دونك هذا دونك شحال القياس ديالها 105. دونك 105 غادي تكون هنايا. دونك هذه هي 105 110. اذا لان انطلقنا من اللي هي 0 1 2 100 110. دونك هذه 115 باردون، هذه هي 105. دونك 105 غادي تكون زايدة شوية على 90. دونك نتأكد، بانت لي بحال لي نعاودو. دونك 190 100 105. دونك هادي هي 105، خاصها تكون منفرجة شوية. دونك عندنا هنا 105 ديال الدرجات، وهنا عندنا دي او اف. دونك هذا هو لو بوين دي. جي اش اي 44 درجة. دونك غادي نرسمو الضلع الاول اللي هو جي اي، وخصنا نزيدو نرسمو اش 44 درجة. دونك هادي هنايا غادي نستعملو 45، هي هادي 45. دونك هادي هي 44 درجة. دونك عندنا شنو؟ عندنا جي اش اي. دونك باردون، دونك هنايا اش، هنايا اش، وهنا غادي تجي جي. دونك هادي هي 44 درجة. عندنا الزاوية الأخرى ام ان او، الرأس نتاعها ان. دونك غناخدو ان، والضلع الأول او ان ان. دونك نرسمو الضلع الأول، هادي ام، ثم 63 درجة. دونك انطلاقا من ان غادي نرسمو ونحددو 63 درجة. إذا 60. دونك هادي هي 63 درجة.
يجي لو بوان او ان، دونك ام ان او 63 دوغري. بي كيو ار 25 دوغري. دونك نرسمو كيو، لو بوان كيو هو الرأس نتاع الزاوية. هنا غنديرو بي وغادي نحدو 25 درجة، هذه هي 25 درجة. ثم بي كيو ار اس تي اي 117. دونك الرأس نتاعها تي، نرسمو مثلا تي اس وبقات لينا 117. دونك عندنا 100 110 115 116 117. هنا 117، هنا عندنا 25 دوغري. دونك غادي نشوفو دابا لا كيستيون. Relève ou la relever de ces angles dans la somme des mesures 90 degrés. دونك غادي نستخرجو شكون اللي المجموع نتاعهم 90 دوغري. شكون من هاد الزوايا الا جمعناهم كنلقاو 90 دوغري. دونك كاينه عندنا هاد الزاويه هادي مع هاد الزاويه هادي، دونك 44 الا زدنا عليها 46 كتعطينا 90 دوغري. دونك وبالتالي عندنا، دونك غادي نكتبوها هنا، دونك عندنا ا بي سي بلس جي اش اي est égal à 46 degrés plus 44 degrés est égal à 90 degrés. إذا هاد جوج ديال لي دونك في البداية قلنا بأن اللي المجموع نتاعهم 90 دوغري كيتسماو دي زونغل كومبليمونتير. دونك كومبليمونتير هما كيتخلطوا شوية هاد كومبليمونتير مع سوبليمونتير، ولكن حنا خصنا نعقلو عليهم مزيان. دونك هنايا نسيت واحد لونغل مرسمتهاش، جي كا ال. دونك جي كا ال 75 دوغري. دونك غادي نرسموها. دونك الرأس نتاعها كا، هنايا عندنا جي، دونك 75 دوغري. دونك 70 5 ولا هنايا، دونك 70 75. هنايا ال وهنايا 75 دوغري. Donc, la question suivante, relever deux de ces angles dont la somme mesure et la somme des mesures هي 180 دوغري. دونك شكون اللي المجموع نتاعهم 180 دوغري؟ دونك عندنا 105 هاد الزاوية هادي، إلا زدنا عليها هادي اللي عاد رسمنا قبلها كتعطينا 180. إذا شكون هما؟ إذا هادو، دونك عندنا 105 إلا زدنا عليها 75. دونك عندنا دي او اف بلس جي كا ال est égal 105 plus 75، دونك 180 دوغري. إذا هاد الجوج ديال لي زونغل كنسميوهم دي زونغل اللي المجموع ديالهم 180. سوسون دي زونغل سوبليمونتير كما في البداية قلنا. دونك غادي ننتقلو ليكزيرسيس ولا لاكتيفيتي نيميرو 2. لا سوم دي زونغل دان تريونغل، مجموع زوايا مثلث. دونك لا سوم دي زونغل دي تريونغل، دونك ان تريونغل لا سوم ديال لي زونغل ديالو 180 دوغري. خصنا نفرقو بين مجموع زوايا مثلث 180 ومجموع جوج زوايا سوبليمونتير. دونك هنايا غير جوج زوايا يقدروا يكونوا متقاربين يقدروا متباعدين، كنقولوا ادجاسونت نون ادجاسونت. بينما مجموع زوايا مثلث يعني الزوايا الداخليه نتاع لو تريونغل.
Donc la question, tracer un triangle ABC sur papier, découper les angles du triangle ABC, assembler les angles pour qu'ils soient 2 et 2 adjacentes, en déduire que la valeur de ABC plus BAC plus ACB est égale à combien. Donc هنايا غادي نحاولوا نديروا هاد ليكسبيريونس. دونك دابا هنايا مثلا عندنا هذا سي ان تريونغل، هاد لو تريونغل هذا غادي نحاولوا نقطعوه بهذا الشكل هذا، نقسموا الزوايا نتاعو. مثلا ناخذوا هاد الزاويه هادي مثلا بحال هادشي، وهاد الزاويه مثلا، وغادي نرجعوهم يعني زوايا adjacente. هذا هو دابا لا كيسيون، هذه هي معنات adjacente. دونك 2 à 2 adjacente. هنا الا جمعناهم غادي يعطيونا الزاويه المستقيميه. دونك هنا الا حاولنا نقاربوهم، دونك هذا هو علاش لا صوم ديال زوايا مثلث كتعطينا 180 درجة. دونك هذه هي الزاوية 180 درجة، هذه الزاوية A وهذه B وهذه C. دونك هذا هو المطلوب في هذا ليكزيرسيس هذا. دونك هو عملي. دونك هادشي اللي قال ديكوبي لي زونغل، ديكوبينا لي زونغل، ثم اون اسومبلي 2 à 2 يعني 2 à 2 يعني جوج حتى جوج. دونك هذا هو المقصود 2 à 2. وبالتالي شنو لقينا بان لا سوم ايت ايكال 190 دوغري. وهادشي اللي قلنا في البدايه بان la somme des angles d'un triangle est égale 180 degrés. Donc on passe à l'activité 3, triangle isocèle. Triangle isocèle يعني مثلث متساوي الساقين. مثلث متساوي الساقين. Construire un segment BC puis sa médiatrice. حنا ديجا دابا طرقنا لا ميدياتريس في الحصص السابقة. غنرسمو ان سيغمون وغادي نرسمو لا ميدياتريس نتاعها. دونك ان سيغمون يعني قطعة. دونك هذا هو لو سيغمون غادي نسميوه بي سي، وغادي نستعملو البركار على اساس نرسمو لا ميدياتريس. دونك لا ميدياتريس ديجا طرقنا ليها سابقا في دروس سابقة. خصنا نرسمو الفوق والتحت. المستقيم اللي غيمر من هاد لي دو بوين ديال لانترسيكسيون كيتسمى لا ميدياتريس. دونك هذه هي لا ميدياتريس نتاع هاد لو سيغمون. شنو هما لا ميدياتريس؟ شنو هي الخصائص نتاعها؟ كتكون بيربونديكولير وكتعطينا ليغاليتي à l'extrémité ديال لو سيغمون. دونك هاد لا دروات سي دلتا. Donc, placez un point A sur delta tel que A n'est pas un point de la droite BC. إذا غادي نرسمو واحد لو بوين ولكن ما خصوش ينتمي لهنايا، خصو ينتمي ونسميوها A. Donc, quelle est la nature du triangle ABC؟ إذا شنو هي طبيعة المثلث ABC؟ إذا هاد لو triangle ABC c'est un triangle isocèle. علاش؟ حنا ديجا في الدرس نتاع لا ميدياتريس قلنا chaque point appartient à delta et les équidistants ديال les extrémités ديال لو سيغمون. هنايا هادو باش ما تخلطنيش مع هادو. دونك شنو غادي نقولوا على لو تريونغل؟ كيل لا ناتور؟ دونك سي ان تريونغل ايزوسيل. يعني مثلث متساوي الساقين. Quel est le symétrique de l'angle ACB par rapport à delta؟ يعني شنو هو لو سيميتريك نتاع هاد الزاوية هذا؟ غادي تكون هادي. دونك هاد الزاوية هادي شنو هي المماثلة نتاعها بالنسبة لدلتا؟ هي هاد الزاوية هادي. دونك جوابا على هذا السؤال إذا ABC إلى لو سيميتريك نتاع ACB.
on déduire que ACB est égal à ABC. Donc دابا بما ان هذه هي لو سيميتريك نتاع هذه، دونك ils sont égaux لان التماثل المحوري واخا ما قريناش، دونك ils sont égaux. Donc on passe à l'activité 4. Triangle équilatéral. Triangle équilatéral c'est-à-dire المثلث المتساوي الأضلاع. المثلث متساوي الأضلاع الزوايا ديالو 60 كل وحدة 60. دونك premièrement construire un triangle équilatéral. إذا كيفاش غادي نرسمو حنا واحد لو triangle équilatéral؟ دونك غادي ناخدو ان سيغمون مثلا، وغادي ناخدو القياس بالبركة ديال داك لو سيغمون ولا لو كوتي ديال التريونغل، ثم التقاطع نتاع هاد الاقواس كيعطينا يعني على اساس اننا حصلنا على مثلث متساوي الاضلاع. اذا لان هاد الاضلاع متقايسه، دونك هذا هو كومون تراسي ان تريونغل ايكيلاتيرال. هنايا عندنا وهنا عندنا 60 درجه في كل واحد. دونك قالوا لينا ا بي سي، دونك غنسميوها ا بي سي. calculer la mesure de chacun de ces angles. دونك هنايا انا سبقت الاحداث، ولكن الا جينا بغينا نعرفوا شحال غادي تعطينا 60 درجه تقريبا الا كان القياس مضبوط. اذا هنايا وإلا بغينا نحسبوا الزوايا غنقولوا ا بي سي est égal à ACB est égal à BAC est égal à 180 divisé par 3. لأن كنعرفوا بأن لا سوم ديال لي زونغل ديال ان تريونغل سي 180. إذا 60 degrés pour chaque angle. La deuxième question, construire un triangle DEF isocèle en D tel que هنايا isocèle ماشي équilatéral، isocèle يعني متساوي الساقين في D tel que EDF est égal 60 degrés et DE est égal à 5. دونك هنا غادي نرسمو واحد المثلث متساوي الساقين، ولكن الزاوية ديالو اللي في الدي كتساوي 60 درجة. دونك إلا بغينا ناخدو واحد الورقة كيفاش غادي نرسموه، لأن خصنا مثلث EDF بحيث هنايا عندنا 60 درجة وهو متساوي الساقين هكا، والضلع نتاعو دي او هنايا 5 ديال السنتيمترات. دونك هادي هي كيفاش غادي نبداو نرسموه. غنرسمو هادي، نرسمو هنا 5، حيت الا كانت هنا 5 حتى هنا 5، هنا 5 وهنا 5، وغادي نستعملو المنقالة على اساس نحصلو على 60 دوغري، ومن بعد غادي نربطو بين او و اف. دونك هادشي اللي غادي نديرو. دونك غادي نرسمو دي او، دونك الضلع دي او. دونك هادي دي غادي ناخدو 5 سنتيمتر، 5 سنتيمتر. هادي هي دي او. غناخدو المنقالة نحددو 60 دوغري، إذا هنايا غتجي او وهنا اف وهنايا 60 دوغري، وغادي نربطو بين او و اف. هنا 5 وهنا 5. إذا دابا السؤال لا كيستيون ديتيرميني لا ناتور دو تريونغل دي او اف. إذا شنو طبيعة هاد المثلث هذا؟ إذا باش نعرفو الطبيعة نتاعو، حنا عندنا هنايا عندنا هادو بجوج سونتيغو. اذا خصنا نعرفو هاد الزاويتين شحال القياس نتاعو. اذا عندنا دي اف او كتساوي دي او اف. علاش؟ لان المثلث متساوي الساقين. وباش نحسبو هادو شنو غادي نديرو؟ غناخدو 180 دوغري اللي هي المجموع ديال
زوايا المثلث وغنطرحو منها 60 وغادي نقسمو على 2. يعني الا خدينا 180 قسنا منها 60 غيبقاو لنا هادو ب2 وهادو ب2 بما انهم متساويين غنقسمو على 2. اذا غتعطينا 120 ديفيزي بار 2 سيتادير 60 دوغري. اذا هاد الزاويه كتساوي 60 وهذه حتى هي. هذا يعني ان هذه 60 وهذه 60. هذا يعني ان لو تريونغل شنو هي طبيعته؟ إكيلاتيرال. لو تريونغل AEFD est équilatéral. équilatéral يعني متساوي الأضلاع. Voilà, c'est la fin de la séance. La prochaine fois, on va voir les exercices de cette leçon.